عليكم. عليكم السلام. احنا مباراة شاكر للتكافل الاجتماعي، سمعنا بظروفك وجينا الزيارة اليوم. أهلاً وسهلاً. اهلا وسهلا بك. عدد افراد الاسرة ايش قد؟ ثلاثة احنا. ثلاثة. ايش قد صار لك مطلقة؟ من 2009. 10 سنوات. تستلمين نفقة؟ اي. ايش قد؟ 75 طفل. يعني 150. نعم. رعاية اجتماعية عندك؟ 100 عندي شهر. 100,000 بالشهر. مصدر دخل ثاني؟ لا ما عندي. يعني ماكو مساعدات تجيك من هنا؟ لا. السكن ماكو شنو هذا؟ تجاوز. ما تقدرين تشتغلين بالخبز بالخياطة فد شغلة تقدرين تساعدين جارك بيها؟ لا ما اقدر، قبل كنت اشتغل، هسه مريضة ما اقدر. شنو ايش عندك مريضة؟ عندي انسداد بقناة الصفرا. اي. والتهاب بالمرارة وشلت. اي. ما اقدر، اضعف عندي كلش. تاخذين علاج عليها؟ اي والله اخذ. ايش قد يكفيك علاج بالشهر؟ العلاج التحاليل شغلات هيك. نعم. يكفيني 200,000. 200,000 بالشهر. نعم. شنو محتاج حجي؟ والله بعد عندي هاي البيت كله ينز ماي نزيز. نعم. السقف مالتي خربان. زين. كله چينكو هو بس مزنجر. نعم. وعد شنو محتاج حجي؟ بعد مواد غذائية وملابس. مواد غذائية وملابس. بيا صف ابنك؟ صف الثاني. ثاني ابتدائي. ضمن برامجنا عندنا بطاقة الغذاء والإكساء قيمتها 50,000 دينار، وعندنا بطاقة طبية مقدم الدكتور حسين ركاب إذا يحتاجون طبيب باطني المعاينة مالته مجانا، وإن شاء الله الأخوان راح يشوفون دار الاستغاثة وبخير قدم رب العالمين.